والدارك ويب زي غواص بينزل في قاع محيط، مش عارف هيلاقي ايه تحت ولا ايه اللي جواه. زي اسواق المخدرات، اسلحة، بيانات مسروقة، غرف حمراء. الدارك ويب ما نقدرش نقول انه كله ظلام. اوقات الظلام اللي فيه بيبقى ارحم من اللي ممكن تشوفه جواه. عندنا مثلا كان في شاب عادي عمل موقع لبيع المخدرات ده بالظبط، بدل ما يبقى زي موقع امازون للتسوق بقى امازون للجريمة. في سنتين بس ملايين اتباعت. قبضوا عليه، اتحكم عليه بالمؤبد مرتين. موقع بلاي بين موقع جريمة بشعة للأطفال، الشرطة اخترقته وسابته شغال لمدة شهرين، واللي يدخل كان بتتسجل بياناته. النتيجة إن 800 شخص اتقبض عليهم في 100 دولة. وانا كراي فيروس انتشر في 2017 قفل ملايين الأجهزة، ورسالة ظاهرة لهم بتقول ادفع بالبيتكوين أو ملفاتك كلها هتتمسح. ده الدارك ويب، وده أبسط الحاجات اللي بتتعمل فيه، ودي بعض النماذج البسيطة.